كتاب جاءنا في دفتيه من الإعجاز ما امتدت قرون. كتاب الله لا تحريف فيه فلا يطغى على العقل الجنون. من الأسئلة المحيرة التي لا تجد فيها جوابا شافيا في دين الشيعة يروي ظمأك: لماذا الإمامة في أبناء الحسين دون أبناء الحسن، مع أن كلاهما معصوم، أبوهما علي، أمهما فاطمة، جدهما النبي صلى الله عليه وسلم، فلماذا الولاية في أبناء الحسين دون أبناء الحسن؟ احذر احذر أيها الشيعي أن تقول لي لأن الحسين لأنه الروايات وردت أن الأئمة في أبناء الحسين. هذا من الكذب. لو كانت روايات صحيحة ما اختلف أبناء الأئمة، وما بعد كل ما إمام يموت تخرج فرقة جديدة. حتى عبد الله بن جعفر الصادق طالب بالإمامة لنفسه، فلا يوجد شيء اسمه الروايات تدل على أن الأئمة من أبناء الحسين. فلماذا جعلتموها في الحسين دون الحسن، مع أن الاثنين معصومين عندكم، حتى أن الحسن أفضل من الحسين، وأمهما فاطمة، أبوهما علي؟ بماذا ميزتم الحسين عن الحسن في الإمامة يا عقلاء الشيعة؟ ها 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 ها.